يا عيني هيدي احلى كابوريا عملتها بحياتي. وش ذا وش ذا الحلاقه ما بيها يا اخي. شو ما بدك يا ما حتدفع حسابك؟ لا ماني دافع. يلا يلا بس. لا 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 لا. يا روحي ادفع حسابك. ظفراني لا تحلق عندي. هذا السعر حطيته للناس مثل اشكالك. ما عندك تدفع حسابي اتحلق ليه. ما عندك تدفع حسابي اتحلق ليه. ما عندك تدفع حسابي. اسوي لامك كابوريا وتقول عني غالي. اضبط لك السكسوكه مسمار زلفك سوي لك. شو بدك تحلي عندي؟ لك شو بدك؟ انا المقص عندي مقص ذهبي. انا هوليوود طلبوني بس انا قلت لا. قالوا شيح لا اتدرج وبعد هيك بدي غني. بدي روح حنجرتي حنجرة ذهبية. ما شفت صورتي وانا متسطح على الرملات؟ لك انا انا حنجرتي بينزل منها تبولة عشوية كبة لي. لك انا جراد